السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. هنا غادي نخدموا غرزة الظل، خدمناها وعاودنا وغادي نعاودو نخدموها حتى تفهموها مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا هي الرشمة عندي، غادي ندير في الراس ديال الرشمة واحد جوج ديال الغرز غادي يجيو معاكسين هكا بحال واحد ال V، غادي تجينا V بحال هكا. غادي نجي للوسط ديالها، هانتوما في النصف ديال هذيك الغرزه الاولى يعني، وغادي نعاود نعكس بحال غادي ندير غرزه في بحال هكا يعني، وغادي نعاود نرجع للوسط ديال الغرزه الثانية. هانتوما كيف ما كنعلم لكم هنايا في la vidéo، وغادي ندخل الابره ديالي على هذا الشكل هذا ونعكس هانتوما بحال هكايا. هنا انتبهوا معايا، ما غاديش نمشي لهداك، ما غاديش نخرج الابره ديالي من الثقب الاول، غادي من الثقب الثاني، غادي نخرجها من الثقب من هذيك الغرزه الاولى يعني في النصف ديال الغرزه الاولى هكذا، وغادي نعكس يعني على هذا الشكل هذا باش تجيني ضفيرة. هذه الاغلبية كنديروها في ورقة الا كانت عريضة بزاف باش تغطي مزيان هذاك سميتو، باش تغطي مزيان يعني داك الفراغات اللي تيكونوا في الثوب. هانتوما على هذا الشكل هذا. هذيك اللي كتشوفوا راه يعني كنت رتقت الخيط قبل، ما كنعقدوش كيف ما تنقول لكم ديما في جميع الفيديوهات. وبالنسبة للحرير انا خدمت بالحرير مبروم، درتو على 6 ديال الشعرات المجموع 12. صافي. وغادي نمشي على هاد الطريقة هذه. هانتوما كنخلي غرزه وكنخرج في العين اللي قبل منها. هانتوما غادي نخلي العين الاولى اللي دخلت منها، اللي دخل منها الخيط، اللي دخل وغادي نضرب في العين الثانية على هاد الشكل هذا، وغنبقى غادية. انا تعمدت نخلي الفيديو هكا غير بشوية باش تفهموا مزيان، وغادي نبقى غادية. بالنسبة للبنات هاد الغرزه هادي من الاحسن هادوك العروشه اللي تيكونوا دايرين ولا يعني دايرين بحال دايرين بحال نصف دائرة ولا هذا، من الاحسن ما تخدموش بها، حيت تتجي هي صعيبة شوية، حيت كنجيو ندورو بها شي دوره هكا يعني تتجي صعيبة شوية وما تتجيش زوينة. في هادي كنخدم بها هاد الوريقات اللي دايرين على هاد الشكل هذا، ولا وريقات عاديين، وريقات عاديين ديال سميتو ديال الرشيمات بحال هادي دابا اللي مخدومة هنايا في الحمر بالبريد. تنخدم هاد الغرزه هادي حتى هي بها تتجي زوينة. حتى ان شاء الله الفيديو القادم وندير لكم ورده بهاد غرزه الظل باش تشوفوها كي كتجي. صافي. كنبقى غادية على هاد الطريقة هادي، كنخلي ديما عين ونضرب في اللي قبل منها. هانتوما هكذا، وغادي نضرب في اللي قبل منها. صافي. وغادي نبقى غادية على هاد الطريقة هادي حتى كنكمل الوريقه ديالي. راه كتجي زوينة بزاف يعني بالنسبة اللي باغا تخدم غير الرباطي بوحدو تطلع دغيا وتتجي زوينة. يعني الا بغيتي ديري شوية ديال الاختلاف، ما يجيش كله رباطي هكايا. الا عندك بحال هاد العريشات ولا من الاحسن ديري بحال هادي، ديري هاد السبوله ولا غرزه الظل ولا point de tige سميتها بالفرنسيه point de tige. صافي. وغنبقى غادية يعني غتبقاو غاديين على هاد الطريقة هادي. في الاخير غادي ندير هذيك ال V اللي درت في الاول ديال الفيديو، يعني غادي نسد بيها، يعني غنبقى غادية حتى لاخر الفيديو وغادي نسد بهذيك ال V. صافي. هانتوما راه الطريقة واضحة مزيان. طريقه واضحة وباينه. صافي البنات غادي تبقاو غاديين بحال دابا. الا شفتوا الخيط هكا خرج فيه شي تشنتيفه هكا ولا خرج واحد الخويط هكا، من الاحسن بقاو تقادوه وعاد كملوا الخدمة باش تجيكم الخدمة متقونه. اما الا خليتو ديك هكا شعره ديال الخيط خارجه ولا هذا، كتجي الخدمة شوية ما كتجيش متقونه. بالنسبة اللي ما كيبرمش الخيط، انا ما تنبرمش الخيط في الرباطي، يعني ولا شفت شي تعكيكه ولا شي شعره خارجه ديال الخيط ولا هذا، يعني كنصلحها عاد كندوز. يعني خاصكم تصلحوها عاد تكملوا الطريزه ديالكم، هكا تتهناو على ديك الطرزه وتتجي متقونه ما تيجيش فيها العيب. ها نتوما ال V اللي قلت لكم، يعني هانا ساليت بها باش كنسد العريش ديالي، وها نتوما ها هو كيف كيجي. والى فيديو قادم ان شاء الله، تهلاو فراسكم.